الكبير اللي تقال على المقابلة هذيا. شنو عندنا في مباراة الاتحاد الرياضي المنستيري؟ اشرف الحركاتي الحقيقة هو il était de bonne foi. الحقيقة c'est malheureux، ça arrive راهو للحكم انه تفلت منه لقطه، انه تفلت منه كورة كيما هذيك. راهو ما كانتش معناها سهلة الكره، مش اللي صارت duel بين حارس المرمى و l'attaquant تاع المستير. لا، l'attaque من الاول كيفاش ركح الكره بيده الملاعب نتاع المستير وتبنات عليها الهجمة هذيك وجابت الهدف. نقول لك il a faussé le résultat، oui. لحظة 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 لحظه، خلينا نعاودوا بشويه، خاطر فما لقطات اخرين. ماهر كنزاري déjà حكى، قال لينا وللمستير. به به، او جاك معناها هدف الاتحاد الرياضي المنستيري كان مسبوق بلمسه يد من قبل حازم المستوري قبل في اول العمليه. من بعد معناها ما عادش نجموا نحكيو على faute ولا ماهيش faute. نحب نحكي انا على من بعد على ال faute، انا نحكي على الهدف. بالنسبة هدف الاتحاد الرياضي المونستيري غير شرعي، وبالنسبة ليك اشرف الحركاتي اثر على نتيجة مباراة الاتحاد المونستيري الملعب التونسي.